السلام عليكم ورحمة الله. المشاهدين كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع هاد البرد؟ كي دايرين؟ الله يعطينا واحد الشبعه ديال الماء يا سيدي ربي. اليوم جديد ونهار جديد داك ان شاء الله نتمنى هذا الفيديو يلقاكم احسن الاحوال يا ربي. اليوم غادي نحضر معكم بصاره بالفول. انا غسلت هاد الفول، غسلته وجدت ليه واحد جوج ولا تاع الثومه، جوج حبوب ديال الثومه كبار. وجدت ليه سكينجبير، تحميره، عاشق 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 ديال القزبر يابس، عاشق ديال الخرقوم، عاشق صغيرة ديال الكمون، واحد الكاس لاروب ديال العنبه مع ماشي زيت الزيتون. ايوا خليكم معايا. البزار وما عنديش، غادي نجيبو، باقا ما درتوش مع هنايا. وقلنا علاش لا السمر وطارشنا البرد وشادنا الكحبه، علاش ما نديروش هاد البصاره؟ راه مزيانه البرد. غادا نديرها بزيت العود وبالثومه، راها مزيانه للصدر وتسخن الصدر في هاد البرد وهاد السمر. ايوا خليكم معايا حتى الاخر ان شاء الله وغتشوفوا كيفاش غندير هاد البصاره، غنصاوبها مزيان. دابا انا درت طيب الفول، عاد غندير هاد العطريه وهاد الزيت وهاد الشيء والهريسه. راه ما صورتهاش معكم حتى هي الهريسه، حتى هي غادا نديرها. دابا غندير الفول والثومه هما اللي غنديرهم. طيب الفول مسوس. دابا انا هاد الفول هو طيبته، راه طاب ماشي طيب، دوقرت عليه الكوكوط. ودابا انا غادا ندوزو في ال Moulinex، طحنو مزيان، عاد غادا نردو يطيب. بسم الله، توكلنا على الله. خليته تبرد، عاد غادا ندوزو في ال Moulinex. نطحنو، عاد داك الساعة غندير فيه هاد زيت البلدية وهاد العطريه كاملة، عاد غنردو يطيب مزيان. ما درتش فيه الملح، سلقته بلا ملح مزيان، يتسلق بلا ملح، طيب بلا. دابا انا طحنته، بسم الله. دابا غادا ندير فيه الماء، شوية الملحة على حسب الذوق. ندير فيه واحد، ما غنديرش هاد الكاس كامل، تندير فيه نزين بيه. دابا انا غندير هاد العطريه كاملة والهريسه انا ما حطاهاش، غادي نديرها وحدها. بسم الله. ضروري خصو الهريسه، الهريسه. بسم الله. القديه كلها راه مزيانه البرد، تسخن الصدر. الثومه راه طحنتها معاها، الثومه درتها على الاول، درتها. دابا انا غنردها طيب مزيان، ماشي حنت صافي طيب هاد العطريه ويطيب كلشي. ولكن راه ريحتها على مزويناتها. صافي دابا انا غنغطيها وغنديرها طيب. ردها فوق البوطه. دابا انا باقا ساره نطيب فيها. طيبتها مزيان. انا طيبتها دابا، رديتها تدرت فيها، تطحنتها، درت فيها العطريه وعقبتها طيب مزيان، طابت فيها العطريه ديالها. شي عاد غادي نحطها، وجدت ليها فاش غنحطها. درت فيها الهريسه شوية زعما، شوية في الحروره مزيانه، كتسخن هاد الكحبه وهاد الصدر. يلا زيت العود من الفوق. واعرة هاد البصر، بصاره كاين اللي يقولها بيصر، واعرة في هاد البرد. انا درت لها زيت العود، درت لها الزيت، وغندير لها واحد شوية ديال الهريسه من الفوق، غتجي واعرة. اللي بغى ياكل الهريسه. وحطيت معاها الهريسه ديال الاخرى، هذه غبرة.